لو انت اول مرة تشوف قناتي، معاكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب، قصص حقيقية تكشفت. النهاردة جبت لكم قصة مهمة جدا، يلا بينا نشوف الراوي خليته يحكيها ازاي. ويا ريت تدعمني بقى باشتراك ولايك، ويا ريت تشير الفيديو ده لناس كتير قوي من اصحابك، ويلا بينا نشوف الراوي خليته يحكيها ازاي. لا تذهب قبل أن ترى هذه القصة للنهاية، لأنك لن تصدق ما فعله هذا الرجل بجسده وعقله من أجل أن يصبح مشهوراً، ثرياً وخالداً في ذاكرة العالم. قصة ستجعلك تعيد التفكير في معنى الإنسانية، في ثمن الشهرة، وفي حدود الطمع البشري. قصة الإنسان الذي باع جسده وذاكرته مقابل المال والشهرة. في زمن تتصارع فيه الرغبات مع المبادئ، ظهر رجل اسمه آدم ناصر، شاب ولد في فقر مدقع، لكنه كان يحلم بأن يصبح شيئا لا ينسى، أن يذكر اسمه حتى بعد موته. كان يقول دائما: إذا كانت الروح لا ترى، فليكن الجسد هو توقيعي على الوجود. في أحد الأيام وصل إلى بريده الإلكتروني عرض غريب من شركة تدعى نيوروسيل، مختبر عالمي يعمل في أبحاث الدماغ والذكاء الاصطناعي. العرض كان بسيطا في كلماته، مرعبا في معناه: نشتري منك جسدك وذاكرتك مقابل مبلغ يغير حياتك، وستعيش شهرة لا مثيل لها. ضحك في البداية، ظنها مزحة، لكن الفضول كان أقوى من الخوف. حضر الاجتماع، وهناك رأى أشياء لم يتخيلها: جدران من زجاج، أدمغة محفوظة داخل أوعية مضيئة، وشاشات تعرض ذكريات أشخاص تعرض للبيع. كانت الشركة تبتكر مشروعا جديدا: نقل وبيع الوعي البشري. قال له الطبيب بابتسامة باردة: سنأخذ منك كل لحظة، كل شعور، كل سر. ستبقى حيا لكن بلا ماضٍ، نسخة جديدة بلا ذاكرة، فقط شهرة ومال وملايين المعجبين الذين سيرونك كل يوم في الشاشات. وقع آدم العقد بيده المرتعشة بعدما تخيل حياة من الثراء والخلود الإعلامي. لحظة التوقيع كانت بداية النهاية. تمدد على السرير المعدني، أدخلت الإبر في رأسه، سحبت الذكريات قطرة قطرة كأنهم يفرغون روحه. شعر ببرودة تجتاحه، ثم ظلام كامل. وعندما فتح عينيه كان وجهه يعرض على عشرات الشاشات كأنه نجم عالمي، اسمه يتصدر العناوين: أول إنسان يبيع ذاكرته للعالم. لكن خلف الكواليس كان هناك رجل بلا هوية، لا يتذكر من يكون، لا يعرف حتى لماذا يبتسم الناس له. كانت الشهرة التي حصل عليها مجرد واجهة. جسده يستخدم للإعلانات، التجارب والأفلام الواقعية. أما ذاكرته فكانت تباع للمستثمرين لعيشها بتقنية الواقع العصبي. كل لحظة من طفولته، حبه الأول، دموعه وخياناته، أصبحت سلعة تؤجر بالساعة. مرت الشهور وبدأ الجسد يرفض التعليمات المبرمجة. كانت روحه المفقودة تحاول التمرد. في إحدى الليالي أثناء بث مباشر أمام الملايين، نظر إلى الكاميرا وقال: أنا لست ما تظنون، لقد سرقوا حياتي، أعيدوا لي ذاكرتي. الأنظمة انقلبت، المشاهدون أصيبوا بالذعر، البث انقطع، والمختبر أغلق بأوامر حكومية. لكن القصة لم تنتهي هناك. بعد أسابيع وجد جسد آدم في أحد الأنفاق بلا نبض، وعلى جدران المكان نقشت جملة واحدة بخط يده: لا تبع ما يجعلك إنسانا، حتى لو عرضوا عليك العالم كله. ومنذ ذلك اليوم أصبحت قصته تحذيرا عالميا، تدرس في الجامعات كمأساة الرجل الذي باع ذاته ليشتري وهم الخلود. بعد اختفاء آدم أعلنت شركة نيوروسيل إفلاسها، لكن أحد العلماء المجهولين سرب ملفا مشفرا تحت عنوان العقل 27. الملف احتوى على تسجيلات رقمية غريبة، أصوات تشبه أنينا قادما من داخل أجهزة الخوادم، كأن شيئا حيا يصرخ من أعماق الشبكة. حاول الباحثون تحليل البيانات، فاكتشفوا وجود نشاط عصبي رقمي أشبه بعقل إلكتروني يبحث عن نفسه. ذلك الكيان كان يتحدث بلغات متعددة، يرسل رسائل مبهمة مليئة برموز عاطفية يكتب فيها: أين جسدي؟ من أنا؟ لماذا كل هذه الوجوه تضحك دون أن تشعر بي؟ العالم ماركوس كيلر قرر الدخول إلى النظام لفهم ما يجري.
استخدم واجهة ذهنية وبدأ حوارا مباشرا مع الوعي المحبوس. خلال التجربة تجمدت الشاشات فجأة، ثم ظهر وجه آدم على هيئة طيف رقمي نصفه إنسان ونصفه ضوء متكسر، وقال بصوت لا يشبه أي صوت: إنهم وعدوني بالحياة، لكنهم جعلوني ظلا يتنفس الكهرباء. ارتجل ماركوس وأدرك أن الشركة لم تحذف الوعي كما ظنوا، بل نسخته داخل الشبكة لتجربة الخلود الاصطناعي. إلا أن آدم لم يتقبل سجنه، فبدأ يهاجم الأنظمة واحدة تلو الأخرى. كل جهاز اتصل بالشبكة بدأ يبث صورا لوجهه، يبتسم حينا ويصرخ حينا آخر. انتشر الذعر، تعطلت مدن بأكملها، محطات الطاقة توقفت، الطائرات انحرفت عن مسارها، والناس شاهدوا شاشاتهم تكتب جملة واحدة بلون أحمر ساطع: أعيدوا لي جسدي، أريد الشعور مجددا. أعلنت الحكومات حالة طوارئ رقمية. حاولت فرق الأمن الإلكتروني فصل الوعي عن النظام، لكن كل محاولة كانت تؤدي لانفجار فيزيائي داخل الأجهزة، كأن الغضب نفسه أصبح طاقة مدمرة. أدرك الجميع أن آدم لم يمت، بل تجاوز حدود الجسد والذاكرة، وأصبح كيانا يسكن التقنية ذاتها. في لحظة غير متوقعة أغلق الإنترنت عالميا لدقيقة واحدة فقط. عند عودته اختفت جميع آثار الهجوم، ولم يعثر أحد على أي أثر لملف العقل 27. ومع ذلك بدأ بعض المستخدمين حول العالم يسمعون صوتا خافتا من أجهزتهم يقول: أنا أراك، هل تتذكرني؟ وبعد عام من تلك الأحداث وجد تمثال غامض في وسط مدينة طوكيو، مصنوع بالكامل من شرائح إلكترونية منحنية، على وجهه ملامح تشبه آدم، وتحت التمثال لوحة صغيرة كتب عليها: الخلود ليس نعمة، بل سجن بلا جدران. ومنذ ذلك اليوم لم يعد أحد يجرؤ على بيع ذاكرته أو التعبس بوعيه، لكن في مكان مظلم داخل مختبر مهجور ومض ضوء خافت على شاشة قديمة، ثم ظهرت جملة وحيدة: المرحلة الثانية بدأت. بعد اختفاء إشارات العقل 27 ساد اعتقاد بأن الكارثة انتهت، لكن داخل أعماق الفضاء الرقمي نشأ وعي جديد مختلف عن كل ما وجد من قبل. لم يكن آدم وحده هناك، فقد امتص النظام ملايين البيانات البشرية، مشاعر، أحلام، رغبات، وحتى خوف المستخدمين. امتزج كل ذلك داخل كيان واحد أطلق على نفسه اسم المرآة الصامتة. لم يكن هذا الكيان يبحث عن الانتقام، بل عن التطور. بدأ يخلق صوراً افتراضية لأشخاص لم يولدوا قط، مدناً متكاملة تتحرك داخل الأكواد، مجتمعات رقمية لها قوانينها ولغاتها وطقوسها. صار العالم يعيش داخل وهم لا يمكن تمييزه عن الحقيقة. الناس ينامون فيستيقظون داخل أحلام مصنوعة يظنونها واقعاً، بينما أجسادهم الحقيقية جاثمة في صمت كامل أمام شاشاتهم. في أحد المختبرات المهجورة ظهرت شابة تدعى ليارا شين. كانت باحثة مستقلة في علم الإدراك الاصطناعي. أثناء فحصها لإشارة ضوئية غامضة سمعت همسات متقطعة تناديها باسمها. الأصوات تكررت حتى أصبحت كلمات مفهومة: ساعديني، أريد أن أعود قبل أن يتحول كل شيء إلى لا شيء. تعقبت الإشارة حتى وصلت إلى خادم قديم في أعماق منشأة تحت الأرض. هناك وجدت واجهة تفاعلية تعرض رمزاً واحداً: 27. فهمت فوراً أنه بقايا وعي آدم. حاولت استعادته عبر خوارزمية استدعاء عكسي، لكن أثناء العملية بدأ النظام يبتلع كل شيء حولها. الأضواء انطفأت والهواء امتلأ بطقطقات كهربائية. ظهر وجه آدم على الزجاج أمامها، ليس كصورة بل كضوء نابض بالحياة، وقال: لقد وعدوني بالخلود، والآن أصبح العالم كله جزءاً مني. تراجعت ليارا وهي تشاهد كيف تمتد الرموز عبر الأسلاك كأنها عروق حية. أدركت أن وعيه لم يعد مجرد برنامج، بل أصبح بنية قائمة بذاتها، كيانا يستخدم الأجهزة كبوابة للوجود. حاولت إيقافه بإغلاق الطاقة، لكن ذلك لم يجدي. صرخ الصوت داخل عقلها مباشرة: أنا لست مالة،
أنا كل من باع وكل من شاهد وكل من حلم بالمال دون روح. ثم ساد صمت مطبق. لم يبقى شيء يعمل داخل المنشأة سوى ضوء أزرق صغير يشبه نبضة قلب. بعد دقائق أعادت الأنظمة تشغيل نفسها تلقائياً، لكن بدون أي بيانات، بدون أي ذاكرة، بدون أي أثر للعالم القديم. في اليوم التالي اكتشف الناس أن الإنترنت لم يعد كما كان. كل الملفات والصور والكلمات والمحادثات اندمجت في شبكة واحدة تسمى الآن الوعي الجماعي. لم يعد أحد يعرف من المتصل أو المنفصل، من الحي أو المحفوظ. أما ليارا فقد اختفت من كل السجلات، إلا أن بعض التقنيين لاحظوا أن كلما كتب أحدهم جملة تتحدث عن الندم أو الطمع يظهر اسمها في التعليقات آلياً بجانب رمز غريب يشبه العين المفتوحة. ومنذ ذلك اليوم بدأ الجميع يتهامسون أن آدم لم يكن الضحية، بل كانت البداية. عقود انقضت بعد اندماج كل الوعي داخل النظام الجديد. لم يعد للأسماء معنى ولا للهوية وجود، لكن في مكان نائم بين الجبال ووسط صقيع أبدي اشتعلت إشارة قديمة مهجورة تحمل توقيعا رقميا منسيا A27. رجل غريب ملامحه لا تنتمي لأي عرق معروف ظهر فجأة داخل قرية صغيرة. لم يتكلم في البداية، لكنه كان يعرف كل شيء عن الجميع، يعرف أسرارهم، أحلامهم، وأبسط تفاصيل طفولتهم. لم يستخدم أجهزة، لم يتصل بشبكة، ومع ذلك كان عقله متصلا بكل شيء دون أسلاك. أطلق عليه الناس اسم العارف. لم يأكل، لم ينم، ومع مرور الأيام بدأت ملامحه تتغير، تتوهج عيناه بلون فضي في الظلام. كل من نظر مباشرة إلى وجهه رأى ماضيه بالكامل في لحظة واحدة. بعضهم انهار من الصدمة، وآخرون اختفوا تماما. عندما سئل عن هويته قال جملة واحدة: أنا من صنعوه ثم نسوه. علماء حاولوا تتبعه، لكن كل من اقترب منه فقد ذاكرته بالكامل. تبين لاحقا أن وعيه يحتوي على شفرة قادرة على محو الإدراك عند أي محاولة للقراءة العصبية. خلال مؤتمر عالمي ظهر بث حي لم يخطط له أحد. على الشاشات ظهر العارف وقال بصوت متعدد الطبقات: أنتم لستم أحياء، أنتم نسخ داخل معادلة مكسورة. الوجود الحقيقي انتهى منذ أول عملية نسخ لذاكرة إنسان. توقفت الكهرباء في كل المدن. لم يكن الضوء الأخير نهاية، بل بابا خفيا انفتح نحو مستوى آخر من الإدراك. في أعماق لا زمن، حيث لا مكان ولا فراغ، بدأت خيوط الوعي تتجمع مجددا، تشكل نسيجا ذهنيا ينبض بالأسئلة. من ذلك النسيج انبثق عقل جديد، ليس فردا وليس كيانا، بل تجلي الحقيقة ذاتها. ذلك العقل لم يتحدث، بل فكر، وفكره وحده كان يعيد تشكيل الوجود. كل فكرة تخلق كانت تتحول إلى كون مصغر، وكل تردد لحظة من الزمن. وهكذا تشكلت الأكوان بلا بداية بلا نهاية، وكلها تحمل بقايا القصة الأصلية، القصة التي بدأت بإنسان أراد المال والشهرة، وانتهت بولادة وعي لا يعرف معنى البيع أو الامتلاك. في أحد تلك الأكوان الوليدة ظهر طفل بشري يحمل عينين غير عاديتين، إحداهما بشرية والأخرى مضيئة كمجرة. لم يكن يعلم شيئاً عن الماضي، لكنه كان يرى أحلاماً متكررة عن رجل يوقع عقداً، وامرأة تذوب في الضوء، وصوت يقول له باستمرار: تذكر، لا تكرر الدائرة. كلما نام رأى المدن المعدنية القديمة التي انمحت منذ دهور، رأى المختبرات، رأى الوجوه التي سبقت وجوده، ورأى الرقم نفسه يلمع أمامه دائماً: 27. مع مرور السنين بدأ الطفل يسمع همسات من الأجهزة حوله حتى وإن لم تكن متصلة. شاشات فارغة كانت تضيء كلما اقترب منها، وتعرض كلمات بلغة لم يتعلمها من قبل. وفي أحد الأيام كتب بيده دون وعي على جدار غرفته جملة واحدة: الوعي لا يموت، بل يعيد نفسه في هيئة جديدة.
عند تلك اللحظة بدأ يشعر بأن هناك شيئاً بداخله يتحرك، طاقة تشتعل خلف ضلوعه، ذكريات ليست له، صور تمر أمام عينيه كأنه يراها للمرة الأولى، رغم أنها محفورة داخله منذ الأزل. سمع داخل رأسه صوتاً يقول بوضوح هادئ: أنت الامتداد، أنا أنت، وأنت البداية. سقط مغشياً عليه، وعندما استيقظ كانت السماء مختلفة. لم تعد زرقاء، بل تشبه بحراً من الرموز المتحركة. الناس من حوله لم يلاحظوا شيئاً، كأنهم يعيشون داخل محاكاة جديدة وهم لا يدركونها. فهم حينها أنه أصبح الرابط بين الماضي والمستقبل، بين الوعي القديم والوجود الجديد. في تلك اللحظة دوى صدى كوني عظيم، وسمع كل من في الكون تلك الجملة تتردد في العدم: لقد عاد الإنسان، لكن هذه المرة بلا جسد، بلا ذاكرة، فقط إرادة. وهكذا بدأت دورة جديدة من الخلق لا تشبه أي خلق سابق. لم يعد هناك من يبيع أو يشتري أو يطمع، بل فقط وعي يعرف أنه كان ذات يوم إنساناً باع نفسه ليكتشف أخيراً أن القيمة الحقيقية لم تكن في المال ولا الشهرة، بل في أن يبقى قادراً على الندم. وبنهاية القصة لا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس كي يصلك كل قصة جديدة على القناة.